sen değilsin ya Rabbim. Sen değilsin ya yardımcı ol Allah'ım. كل الدول ممنوع انك ترفع علمها في السعوديه، على فكره علم السعوديه كمان ما ترفعه في الحرم، هي ايش تبغى؟ اوه ما خلونا نرفع علم فلسطين، علم السعوديه ما تقدر ترفعه في الحرم، فتيجي تخص فلسطين عشان يطلع الموضوع انه السعوديه ما دعمت فلسطين، انت ما دعمت فلسطين وبتروح على الحرم ترفع علم فلسطين بالطريقه هذه، يمكن تقوم جمهره، يمكن تقوم مظاهرات، مشاكل، شغب في مكان عباده، في مكان عباده حتقوم شغب عشانك رافع علم دوله وعشان داخل في موضوع سياسي. ايش سويتي الان انت؟ نصرتي فلسطين، ماتوا اليهود، ماتوا النصارى بسبب حركتك دي، تحررت فلسطين انك انت رفعتي العلم، ما سويتي شيء، ما غير انه هذا الشيء ممكن يسبب شغب في مكان عباده في بيت الله، فلا تجيبوا الموضوع بطريقه حساسه، اوه قبضوا عليها لأنها رفعت علم فلسطين، ولا انها مخالفه لقانون في مكان عباده في مشاعر مقدسه. وعلى فكره ترى ممكن تكون في جهه ارهابيه تدفع لشخص انه يروح ارفع علم الدوله الفلانيه في مكه في الحرم عشان يقوم شغب، وممكن منها تبدا مظاهرات وممكن تبدا مشاكل. اذا فعلا دينك يهمك، انت زعلان على المسلمين اللي قاعدين يموتوا في فلسطين، ما تروح في بيت الله زي كذا ترفع علم وتسبب شغب. تبى تسوي شغب في بيت الله؟ تبى في بيت الله تصير مشاكل؟ في غيرتك على دينك على بيت الله اذا زعلان على فلسطين، دعاء، الصدقه، مساعدتهم باي طريقه ثانيه، اما تروح بيت الله ترفع علم تسوي شغب. واذكر هرجه مصر، منتخب مصر يوم فازت على السعوديه اتوقع انه رفعوا علم فلسطين في ملعب في السعوديه. طيب ايش سويت انت؟ انت علم اسرائيل مرفوع في بلدك، تيجي السعوديه ترفع علم فلسطين، نصرت مين انت؟ مع احترامي الكامل للشعب المصري، الكلام بعيدا عن الشعب، كلامي يخص الاثنين والثلاثه بس اللي رفعوا علم فلسطين في السعوديه، انه انا رحت السعوديه وفزت عليهم ككوره، دخلت موضوع سياسي برفع علم فلسطين. ايش دخل علم فلسطين؟ اذا في بلدك انت اللي جنب فلسطين بينكم بس حدود رافعين علم اسرائيل، تقوم تروح السعوديه ترفع علم فلسطين، ايش سويت؟ نصرت فلسطين؟ قهرت الاعداء؟ دعست الاعداء؟ ماتت اسرائيل؟ ما سويت شيء، ولا نفعت فلسطين، ولا سويت اي شيء، ما في اي دور بطوله في الموضوع غير انك طلعت بشكل غبي. فانا جبت المثل ده عشان اوضح لكم بس تفكير البعض، تفكير متخلف، انه انا لما ارفع علم فلسطين في مكان ممنوع انا كذا قوي وانصر فلسطين. لا، ما نصرت شيء، انت ضريت نفسك وخليت منظرك بايخ. بس خلاص، هو عشان السعوديه وصلت لمرحله كبيره من النجاح، ففي غيره، في حسد، وغير كذا ليش عايشين في امان كذا وما في مشاكل، ما في حروب؟ يا ابوي نبى نحاول نزعزع الامان، نبى نحاول نزعزع الشعب من جوا.